السلام عليكم. الفيلم ديالنا كيبدا مع هاد البنت داخلين بها للسبيطار، وكانت الحالة ديالها خطيرة ومضروبه بزاف، وكانت كتقول سميت نيك على فمها، وموراها نشوفو نيك داخل لخدمته، وكان خدام sécurité عند واحد المحامي. مع بدا الخدمة يجي واحد خونا شعير سميتو كلينك ويبدا يسول عليه. قال للمحامي ما تقول لي والو، وقال ليه لا راه فينا هو. المحامي تا هو كان هبيل وصيفطو عدو، ولكن هانيه جايب bricole معاه. قال لي اخويا انا كنقمر وسميتي كلينك وبغيتك دير ليا الحماية وتخدم معايا. وافق وتفاهموا يتلاقاو بالليل، وموراها نيك غادي يمشي لواحد البار، ريح وكيضرب كويسات، وتجي عندو السربايه وقالت ليه هولي سولات عليك وقالت لك اجي عندها. قال لها واخا انا غادي نمشي عندها، وموراها غادي يتحرك ومشى للدار ديال هولي، وموراها تفتح ليه الباب وكانت حالتها حاله. شكون هي؟ كانت هي اختنا اللي شفناها مضروبة في الاول ديال الفيديو، حيت هي كانت مغنيه. واحد خونا صونع عليها وقال لها عنده شي حفلة ديال عيد ميلاد في واحد l'hôtel. قالت لهم منين مشيت عندو تعداو عليا هو والرجال ديالو وضربوني واغتصبني، وما كاين لا عيد ميلاد لا والو. وموراها سولها على العنوان وغادي يمشي مقصد. مشى وكان كيعرف تما واحد المراة خدامه في femme de ménage، مشى عندها وسولها عليه وغيعرف منها بلا سميتو داني دي ماركو، وعطاتو حتى العنوان ديالو، وموراها يخليها تما ويمشي. وكان غادي يمشي عند صاحبنا الشعيار كلينك اللي غادي يمشي يوصلو للكازينو، وموراها غادي يبداو يشربوا كويسات وغادي يدخل صاحبنا يقمر. هو دخل يقمر وصاحبنا بقى واقف شوية، وموراها مشى عندو. قال له شوف انا غادي نتحرك. قال له شكون غيوصلني؟ قال له هنا في الكازينو ما كاينش اللي غياديك، منين تبقى تخرج من الكازينو كاين واحد اللعيبة صفرا سميتها طاكسي، شير ليها وغادا توصلك فين ما بغيتي. وموراها يمشي هو يقصد العنوان ديال داني. دخل لداخل وقال لهم بالله صيفطني عندكم بابي، وخلاوه يدخل. وغادي يمشي عند داني، قال لي صيفطني عندك بابي وصيفط لك واحد الدريه بياسه. صاحبنا عجبو الحال، قال لي واش تيتيزا؟ قال لي قنبوله. قال لي سير جيبها. وموراها قال لي العاقه، قال لي ها هي منين تجيبها تاخذها. قال لي صافي. قال للرجال ديالو سيروا معاه، ومع بغاو يخرجوا غادي يرجع في اللوراني صاحبنا وغادي يقرد ليه رجلو معط حتى خرج منه التيتيز، وغادي يبدا كيراود فيهم بالواحد، ضرب الاخر بال carte guichet جبهته فرقها له، والاخر رجع فيه بطيط ترى عذبهم. وغادي يبدا مع ال patron ديالو صيفط له درهم ضربوا بها جبهته وغادي يقلبوا تمايا. وموراها ربطهم كاملين وغادي يفتح الهولي تدخل عندهم. ودخلات هولي مشات لل sac ديالها وغادا تجبد منه واحد المقص، وغادا تمشي عند صاحبنا وغادا تقول له غنحيد لك الادوات ديالك. خدات ليه داك الفلوس من المجر وعطاتها لنيك، وموراها مشات ليه هو، طاحت ليه عند رجلو قالت ليه نحيد لك الادوات وليدي باش عمرك تعدى على شي بنت. مع بغات تبرك عليه السيد شداتو السخانه وبدا كيبكي وبدا كيدير كيلوليه والبكا مسكين. وموراها خلاتو قالت ليه اخر مرة تعاود ندير لك ترتاح، وخرجت بحالها. قالت له لو كان جبت شي كاميرا نصوركم. خرجت لبرا ويقسموا الفلوس وقال لها حاولي تخوي المدينة حيت الا عاود شدك غادي يعيشك العذاب بنتي. وموراها غيمشي هو عند صاحبو الشعير كلينك وجالسين هو وياه في قهوة وما على بالهمش بالعالم. وموراها قال لها نمشي نقمر شي شوية، ودا داك الفلوس وغادي يبدا يقمر. تا صاحبنا كان ناضي في القمر وتا راه كيجمع كلشي حب وتبن وناشط، وكاع الناس كيتفرجوا فيه وكلشي فرحان وكيشجعوه، دا ليهم كلشي. في التالي جمع 500,000 دولار وقال لصاحبو كلينك غادي نمشي نصرفها حيت خصني نهرب لكوستاريكا. ومشى تا وصل عند ختنا ال guichet باش يصرف داك الفلوس ويخرج بحالو. وموراها قال له الزهر كيجي مرة، وهاد الزهر يقدر ما يعاودش يجي، وانا هاد الفلوس هادي ما كافيانيش باش نعيش. وقال لي غنرجع نقمر ما حدو عندي الزهر اليوم. وغيرجع صاحبنا ويطيح مع ختنا للطبله وبدا كيقمر معاها، ولكن هاد المرة ادي ليه كلشي، وتا داك الفلوس اللي جابها معاه في الاول ايولي جبدها ضربات الدمصه الاخرى وحتى هي غديها ليه، وخلاتو زاوي. صاحبنا كعا وغادي ينوض مشى للحمام وغادي يبدا كيغوت على راسو وكيقول كانت الفلوس في جيبي وانا خسرتها، دابا باش غادي نهرب من داك داري. وهذا هو حل القماره، ضربها بسخفه وموراها يفيق يلقى راسو في الدار عند كلينك. قال ليه شكون جاب لي هنا؟ قال لي انت سخفتي وجبتك غنخليك تما. وغادي يقول لي بلا انا راه النهار الاول ما صيفطني عندك حتى واحد كذبت عليك، وانا راه كنت كنبحث عليك ومراقبك من شحال هادي، وبغيتك تعلمني بزاف ديال الحوايج باش ما نبقاش نتحقر. ولكن صاحبنا يقول لي كون راجل صاحبي، واش انت تبقى حياتك كاملة خصك اللي يحميك؟ قال لي انا هكا وانا هكا داير من صغري. ولكن في هاد اللحظة صاحبنا يبدا تطلع له السخانه شي شوية ويتسيف عليه، وقال لي واش انت مريض تترجل معنا شي شوية. موراها يمشي للكازينو مع رياح يجيو عنده الرجال ديال داني، قالوا له واش انت هو نيك؟ قال قال لهم قال له نوض تمشي معانا، ولكن ما مشاش معاهم. هو صيفط لهم واحد كاس à emporter في دماغه وغادي يدور، بدا كيسلخ فيهم بالواحد. ترى اللي كيتقاود معاه كيعطيه مات وكيقلبو كيدوز عند الاخر. واحد جا عندو من اللور عطاه قرعه خشاليه في عينه وبقى غادي هكاك. ترى بنادم هي كيتشقلب فوق الطبالي. موراها غادي يجيو عنده الرجال ديال مول الكازينو وقالوا ليه راه بابي قال لك اجي عنده، وغادي يهبط عنده وقال لي نيكا صاحبي علاش كدير ليا التبريهش هنا؟ قال لي راه هو اللي صيفط الرجال ديالو تهجموا عليا وانا ما درت له والو. قال لي علاش كتكذب انت؟ مشيتي عندو للدار وقلت لي صيفطني عندك بابي، وموراها سلختو انت والدريه وديتي ليه الفلوس. قال ليه بالعمى. خونا ضربها بنكره في مرة، قال له غنلاقيكم ونتاكد، وموراها غيديه عنده، وكان تا هو عنده تما داه وغيضربها بنكره في وجهه وقال له ما كنعرفكش عمرني شفتك، وانت كتقول جيت عندك بالسلاح، انا عمري هزيت السلاح في حياتي. وغيقول ليه بابي هادي عدو فيها الصح، ما عمرو هز السلاح، وهو يقدر يقتلك ب fourchette من 8 متر بعيدة، ويقدر يقتلك بمقلب باي حاجة جات حداه، ولكن السلاح لا. وغادي يقول له سير في حالك، ونطلب السماحة منك، وقال لي اسمح لي برزتك. موراها نيك يرجع للكازينو ويجي عندو صاحبو كلينك وقال لي راه غنمشي في حالي وجيت نعطيك واحد ال cadeau. قال له شنو هو؟ وغادي يعطيه واحد الجوا. فتحو صاحبنا وغادي يلقى فيه الشيك بقيمة 500,000 دولار، ولقى فيه جواز السفر والتذكرة ديال الطيارة باش يمشي لكوستاريكا. وفي هاد اللحظة صاحبنا غادي يقول ليه انا راه في اي لحظة نقدر نموت. قال ليه شنو هو الموت؟ وفي هاد اللحظة غادي يضرب على الرجال ديال داني دخلوا عندو، وشاف حتى داني جاي معاهم، عرف بلا غترون، ودار عند عشيرو قال ليه نقدر نموت دابا. في هاد اللحظة عشيرو دار فيها هبال وطلع فوق الطبلة وبدا كيغني، كلشي تلها معاه، هو خلى لهم الكرسي تما ودار لهم خاوية في عامرة. داني دار شاف فيهم، وراه رجع شاف في الكرسي لقاه البلاصة، وغادي يخرجوا كيجريو كيقلبوا عليه. وفي هاد اللحظة منين ما لقاوهش غادي يقول لهم داني رجعوا جيبوا داك الهبيل ديال صاحبو وقتلوه. في هاد اللحظة غادي ينقز عندهم هو، قال لهم شنو هو؟ تال صاحبي لا. وغادي يهبط عندهم بموس و fourchette، ترى اللي كيتقد معاه كيفتح ليه دماغه. ترى ما كاينيش شرشم في بنادم، واللي كيطيح في المقله كيتقلى، شرشمهم كاملين، وموراها يبقى له عشيرو صحيبو احسن داني في العالم. وغادي يمشي عندو وقال لي انت مرضتيني في راسي، وغادي يدق ليه في حلقة وخلاه تما وغادي يمشي بحالو، خلاهم بحال السردين والموس وال fourchette حداهم. وموراها نشوفو كيودع صاحبو كلينك وكان غيمشي لكوستاريكا. وحتى لهنا يكون سالا الفيلم ديالنا. الى عجبك هذا المحتوى اللي كندير ما تنساش like، comment و subscribe la chaîne YouTube. تهلاو.